يعطيكم العافية. رجعنا من جديد لحتى نحن نكمل بالسويتشات. نحن فعليا كنا عم نشتغل على ال Packet Tracer ك simulation. حكينا انه نحن فقط نساين فيه لانه ما عندنا تجهيزات Cisco حقيقية. هلا حاليا حورجيكم انا switch Cisco حقيقي، ما بعرف اذا مبين معكم. هذا ال switch فيه 24 port، إذا ملاحظين هي البورتات عندي 24 port، عندي بورتين لأنا كجيجا، هدلون fast ethernet، عندي 24 port fast ethernet، وعندي بورتين جيجا أنا بقدر استعمل فيهم سرعات الجيجا. هلا هذا ال switch هو 2960 إذا مبين معكم، كأنه مو مبين من الإضاءة. عم حاول قدر الإمكان إني أورجيكم إياه. هي 2960، switch 2960. لحتى نشوف نحن كيف نبرمجه، قلنا إنه من الخلف في ال power وفي عندي ال console. هي ال console، كبلة ال console ورجيتكم إياها، أنا واصلتها على ال PC. في عندي ال PC هي الوصلة، إذا شايفينها هي الوصلة. طبعا يمكن بعضكم سأل إنه السويتشات اللي تحت البيضة هي سويتشات شو؟ هي سويتشات 3COM اللي حكيت لكم عليها القديمة. تمام، نحن حاليا حنشتغل على Cisco. بنبلش ببرمجة switch ال Cisco.